اوكي هلا جايز. طبعا انا ابدا. اوكي طبعا اليوم شرينا من السوبر ماركت ويلكم غالي. شرينا تابوكي وطبخت عشان على طول اصور. شريت هذا الترند الحامضة، شريت الشمس، شريت هذا انت ماشي مرة. شوفوا انا هذا شفت، وهذا هذه شوف دقيقة بس التلفون لا دقيقة. شارت ريتا. لا أوريكم حقي بس خلاص شافوها. اوكي شارت والريتا. انا طبعا ما شريت ريتا. وهذا الكوب اللي بصب فيه الريتا. اوكي الحين اول شيء نبدا في التابوكي. بسم الله. مطبوخ هذا طبخته. بسم الله. وش ذا؟ ذوقوا يا عمي والله اكل في يدي. دقيقة انا لحظة اعطيني الشوكة. يوم حار. كيف اخذ ذا؟ اعطيني شوي اعطيني. ايوه شوف كأنه دقيقة. شوف ناظر شفت هذه؟ لا هذا صغير قمص حلو. بس حاجة اي ماما حطت هلا يبا ثواني. اوكي معلش. الحين يلا انت ذوق انا ذقتها. بسم الله. حار ذوق بس حار شوي ترى حار شوي. حطيت فلفل شوي. اكسترا حار. حطيت فلفل شوية وما في فلفل لكن احنا حطيت. اكيد ذوق بس والله حلو حار. انا باكل هذه. استاهل. عارفين محبة حرة. أبغى جا خلاص. بفتح هذا. حلو يعني. أنا السوم هذه أحب لماما وبابا. أنا نفتح لك أنا أعرف. هلا أتوقع أنا أعرف. علمكم ليش أنا ما أحب أفتح قوي. عشان كذا كذا أنا ما أحب أفتح قوي. أنا أسوي أكب علي. كذا أسوي كذا. عشان أنا كذا تلاقي قفت ومكان فوقي. بس يلا بستاهل هذا من جد والله. كبه عشان أوريكم اللون. بيتي فوقي. الله اللون أصفر. وجي تكبكبي فوقي. سوري دقيقة بس خليني أروح أساس اللي فيه المشكلة ما أقدر أوريها. تعال أنا أعرف هذه. لو انكب يا وي لسه ما يبان. خلاص ما يبان. بينكب. معلش هو لون أصفر. المشكلة أنه طيب بسم الله بنجرب هذا. نجرب النكهة الخضراء. خليك تذوق من حقي. لا شو ذا يا عمي؟ مش ذا ما ينفع. المهم أنا بجرب حقي اللي مو ترند. حقت ري. بقول أبوي يفتح لي ويرجع. طيب أوكي رجعت. فتح لي إياها. أول شيء نبدأ بالخضرة قلنا. أنا قلت راح أبغى أذوق. طب أسوي ميكس. شايف أسوي ميكس عشان يكون إكسترا. أسوي ميكس. هذا أسوي ميكس. صحيح أبغى أذوق حقك. هذا حلو مرة. أبغى أذوق حقك. حامض والله لذيذ. حامض. ما في حموضة. ذوق حقي. دقيقة خلاص ذا والله ما عم فجر. حلو حقها حلو. راح أشرب. بسم الله نجرب يزرق. خلينا نجرب يلا. ذوق حلو. تدرون أنا غبي. أنا حسب ذي الدرجات إنه أخضر يعني كويس حلو حامض بس هذا حامض مرة. أنا غبي والله. هذا نكهة فراولة. أختي تقول
لا أختي الكبيرة تقول تقول إنه هذه فراولة. دق عشان مو يعني تبغى كل يعني كل ما تعطيني واحدة أخليك تاكل. رشة واحدة ولا رشتين؟ رشتين. إيش فينا؟ أحس ما أدري أطول فيه. كسر ساعد مو دقيقة لا. أعطيك 3 رشات بدل رشتين. خليني أنا أذوقه 3 رشات. أذوق الأحمر. يومي. أختي الكبيرة صادقة. هذا من نكهة الفراولة. أبى تبوكي. تبوك شكلي ما بخلصه، شكلي بسحب عليه. تبوكي. اوكي شريتها. يوم كل الدنيا حوسة ما بتسوين حوسة. والله سبايسي التبوكي. هذا أنت قلت بعطيك لقمة بس و بلعت. بس تبوكي حلو بصراحة. أنا هذه ما قد جربت تبوكي بس والله طلع حلو. ما كان حار. مو في نكهات. اوكي نسحب على الشبس، نسحب على كل شيء. أنا اخر شيء آخر الشيبس. حليب اورو، يعني ما يعرفوا والله طلع حلو. في نكهة مرة ثانية منه اتوقع فراولة. الحين شفتي؟ انا المفروض ابلع كل شيء لكن ما ادري ايش موضعهم. والله حلو. لكن ما تعرفين الحين ايش؟ ما تعرفين الحين ايش؟ في نهاية المقطع لا تنسى لايك وشير والسبسكرايب. في هذا يا جماعة الحين لا تنسى اللايك والاشتراك وايش بعد؟ والشير. لايك واشتراك والشير. وجرس والشير. والشير. عاد نشبه. مع السلامة.